ها. Okay، ناخذ فلوسهم. Deep. اسم المهمة ذي يضحك. لا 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 لا، هات سلاحي وفلوسكم. ما له داعي يا اخي هالحركة هذه اللي ينزل يشيل ما ادري، احسها سخيفة. خلاص خلني ايش اسمه ذا. Okay، عندنا شيء هنا. Find more money hidden on enemies when looting. طيب قبل شوي اخذنا 26 من واحد، خلينا نشوف اذا حطينا هذه كم يجينا. طيب هذا اعطانا 26. وين الحنفي هذا؟ شوف كم يعطينا ذا. الله يقلعك، 6 بس، 6 يا نصاب. كم يعطينا؟ 16. تو ذاك 26. 10. اتوقع اللي قبل شوي هذه كانت غبية انك تحطها الظاهر، لانه ما قاعد اشوف ان الفلوس قاعد تزيد، قاعد اشوف انها عادية يعني. هشوف هذا الكبير يمكن عنده مخابي اكثر. 14. والله مرة قليل قاعد يجي، مرة قليل بعد. Okay، كم عندك انت هنا؟ الله يقلعكم بس انتم فلوسكم ما عندكم فلوس، ما في فلوس كثير. طيب ونروح احنا هنا، بس انا عندي فكرة، ابغى افتح هذا انا اول. اصبر، انا اخذ سيارتنا العزيزة وينها؟ ناخذ هالسيارة هذه يلا عاد لا احد يقول الاغنية خايسة، بالعكس الاغنية رهيبة. طيرنا ام ايوه، هذا اللي ما يسمع كلام امه وابوه ويسوق عمر صغير. ايوه شكلنا المنطقة. استنى شوي، خلينا نشوف احنا وين فيه، احنا وين نبي نروح؟ هناك استبعد، يمكن هناك. ف يلا اوه هذه اغنية احلى. ايوه افتح البوابة. يستهبل ذا؟ ايش قصة ام لعبتكم هذه؟ اخلص يا اخي، كيف اقدر؟ جيب السيارة، نرقى بالدرج هذا، نرقى الدرج بالسيارة لأننا نشوف وين بنروح. بروح افتح على الأقل هذاك، لأنه كذا ما يصلح الخريطة، ما أشوف ولا شيء. نطعس الدرج. تحس انك هواي مع ذا الدقة. اوه في درج ثاني هنا. تطلع الدرج بخشة وعليك الدرج. لا تعليك. يا الله. كويس. تبعنا انتم ها؟ انواع التطيس. خلينا نشوف احنا وين فيه بالضبط. نقدر ننزل هنا؟ يب نقدر ننزل هنا. Okay، اتوقع انه من اليسار، المفروض، لان احنا بنروح للبرج. المفروض انه من اليسار هنا يودينا للبرج. وطعس يا مطعس. لا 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 لا، انت ما تغرز، المفروض ما تغرز يا غبي. لا يا غبي. ما تقدر ترقى يعني؟ عطى خير، عطى خير يا حيوان. ترى مو عليك، ترى اللي يسوق السيارة يا غبي، سيارتك الخايسة. في احد يشتري جيب مو 4 by 4؟ ايش ذا التخلف ذا؟ Okay يا عيال، شكله بنعطيه كعابي، فهذا اللي بيصير. اخ. نبغى نروح للبرج. وكيف نرقى البرج؟ ما اتوقع نقدر نرقى من هنا ولا من هنا، بس اتوقع نقدر نرقى من هنا. اسمع صوت سيارة. Headshot. مسكين. طيب تسلق هنا. انا ما اشوف البرج، انتم لا يكون احنا على الجزيرة غلط بس. الا والله اني داري. لا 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 لا. Okay وانا نروح كذا بعدين كذا. Okay سهلة سهلة ان شاء الله. ان شاء الله انها سهلة. وفي سيارة هنا بعد تبعنا ذا المفروض. انا اسف. عسى ما تعورت يا صديقي. خلينا نشوف هذا كم يعطينا. اصبروا، ما ابغى سلاحك، ابغى جثتك. ما عنده شيء، بس خليه يولي. والله يا طعنتهم، طعنته طعنه كذا السريع. هذول ما لهم دخل في الموضوع فما راح نذبحهم. ابغى سيارة. ابغى سيارة. وش اللي صار؟ ليش يهاجموني؟ انا ابغى افهم معكم. انا الله يقلعكم، ماني بطاقكم خلاص، لان انا صديقكم اصلا. Explore the island or go to the Gorg when ready. Okay, I'll explore the island. بدور في ال island. Green leaf. ايوه green leaf، خلينا ناخذها. هذه ال leaf الخضراء. وش ذا؟ ما شكله واحد عادي قاعد يشتغل. Hey man. حاولت اصيد الغراب بالسكين. يلا وصلنا وصلنا وصلنا، ابشركم وصلنا خلاص، على خير على خير. والله بعض الابراج معقدين امها، يعني يلا يلا تشوف، يلا ما تدري ايش السالفه، وعلى الله يعني، على قولتهم على الله على الله. Okay okay. اوه هات هذه. Okay اتوقع في لها طريق. ف طيب خلني ادخل. انتبه تطيح، يلعن شكلك. نعاد سيناريو Assassin's Creed مرة ثانية. بعض الابراج اعوذ بالله. طيب يا الله. الحين للمرة المليون. Okay. اخيرا يا اخي. والله احيانا في اشياء تستهبل صح؟ ايش؟ او اما انه انا ما اعرف اتحكم، او انه اللعبة فيها اشياء غبية جدا، اشياء يعني جدا صراحة غبية وتقهر. Okay كويس. Okay. شلون الواحد يسوي الشيء هذا؟ Okay خلاص اخيرا يا اخي. كذا يعني تبغى تصعب علي الموضوع ما يصير ترى يا اخ هويت. ما ادري ايش دخله بس يلا. افتح هذه يلا. انتوا المفروض والله يعطوني سكين زي التوماهوك ترميه عليهم. احس يطلع حماس. بدال مو بدال، لا مع ال bow يصير توماهوك من بعيد كذا. عايز يطلع حلو. دام اني اقدر ارمي السكين، طيب ليش ما اقدر ارميه يعني عادي يعني يصير عندك مثلا كمية سكاكين كذا على جنب. فتحنا هذا الصندوق كويس، الصندوق هات. طيب احنا نبغى نروح الجهة هذه. Free في store الحين صار هذا السلاح MKG وال BZ 19 بعد. يقلعك والله انك خكري. من اذا طيحت تعورت. وين بنروح احنا الحين؟ خلينا نشوف وين بنروح. نبغى نروح هنا. طيب بروح هذا، افتح هذا اول. سيارة، ما في سيارة في الطريق هنا؟ الا والله في سيارات تحت. في سيارات تحت. بس والله فيها ناس. وضدي ذا الناس بعد، مو معي يعني. والله ضدي، بسحب عليهم. ما ابي اعذبهم، خلهم. خليه يوليه. Gold chain 251، wow 251. خلاص صدقون ودي اذبح كذا واحد فيهم، اذبح هذا. والله هذا مسكين، اخوياه ماتوا وما يدري ايش السالفة. اشوفك على خير. الحين روح اخذ سيارتهم. ومطرت بعد. خلاص ما ابغى، هو انت ما ابغى سيارتكم، خلها لكم. في سيارة ثانية، في سيارة ثانية. هذه المتعة، شفت كيف المتعة في اللعبة؟ كذا تستمتع. شف شف شف، تبي نتهاوش؟ أنا ما عندي أي مشكلة، بس بتهايط كذا. انقلع لا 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 لا، انقلع، لا تخليني اعصب يا حيوان. هات هذا لانك هجمت علي، لو ما هجمت علي كان ما ذبحتك يا دب. تحس انك سبيت كذا يا دب. شوف crafting، نقدر نسوي شيء، انا متاكد ان نقدر نسوي شيء. ايوه هذه heavy duty، so large pouch with C4 and mines. طبعا احب C4 طبعا طبعا. وعندنا ايش هذه؟ White Belly Tapper، هذه سويناها من قبل، جبناها مرة. طيب يبغانا الحين، ابغى هذه، انا ابغى وش هنا؟ Deer hide، ما عندي، ماني خلق ادور الحين، فخليني اوريك recipe. وش ال recipe؟ وش ال recipe اللي صارت الحين؟ شوف وش ال recipe، ما هي ال recipe؟ هذه كانت عندنا من قبل. Sharp shooter عندنا من قبل. Explode عندي يعني ما طلع لي شيء غريبة. لا يا اخي بالغلط، والله بالغلط. صيد عصافير. صدنا ابوه. وصدنا، صدناهم كلهم. اما هذا مات موته. في احد عصفور، في احد يموت زي كذا؟ الله يفشلك يا اخي. طيب والله مطر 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 متر متر. احنا رايحين طريق صح. المفروض من هنا. يلا مشينا نروح البرج هذاك.